ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبذل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمة وحقه، وخلص نفسي من بين الأجبال، إذ نمت مضطربا. أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحن نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسارى. أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات، وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. يا الله إلهي، إليك أبكر عطشات إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك، ومكان بلا ماء. هكذا ترأيت لك في القدس، لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك. تعبت في تنهدي، أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي،
شاخته من سائر أعدائي. ابعدوا عني جميع فاعلي الإثم، لأن الرب سمع صوت بكائي، الرب لصلاتي قبيل. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضضتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض، ويدفعوا بالخزي سريعا. الذين يقولون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليقول في كل حين محب خلاصك، فليتعظم الرام. أما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ. هللويا. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات، ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك، يباركونك إلى الأبان. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس، ويسيرون من قوة إلى قوة. يتجلى إله الآلهة في صيونا، أيها الرب إله القوات استمع صلاتي. أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله، أفضل من أن أسكن في مظال الخطاة، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق، ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عليه. هللويا.
الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمتين مقلقتين في وسط منكبي يظلل، وتحت جناحيه تعتصم عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمات، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسار قلوب، وعن يمينك ربوات. وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل، ومجازات سائر طرقك وعلى أيديهم يحملونك، لئلا تعصروا بحجر رجلك. تقطع الأفعى وملك الحيات، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه أستره، لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. مجمع الصديقين، لأن الرب يعرف طريق الخطاة، أما طريق المنافقين فتوبان. دعوت استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني، ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر، حتى متى تصقلوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا أن الرب قد جعل قدوسه عجبا، الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم، اندموا عليه في مضاجعكم، اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب، أعطيت سرورا لقلبي أو فراغ
من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلام اضطجعوا أيضا وأناموا، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. هللويا. أنصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي، اصغي إلى صوت البطيء يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف ناموسا أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم، وتهلك كل الناطقين بالكذب، رجل الدماء والغاش يرزله الرب. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافتك. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأنه ليس في أفواههم صدق، باطل هو قلبهم، حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فادنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرة نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميع الذين يتكلون عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم، ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديق كما بترسي مسرتي كللتنا. بالخزي سريعا جدا. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبلي قدسك، السالك بلا عيب في الطريق
والفاعل البر والمتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرذول أمامه ويمجد الذين يتقون الرام، الذي يحلف لقريبه لا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء، الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي، أظهر عجائب لقديسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته، كسرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر، لا أجتمع بمجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي، الرب هو نصيب ميراثي وكاسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي، حبال المساحة وقعت علي في أرض عزيزة، وإن ميراثي لثابت لي، أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنذرني كليتايا، تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا، فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا، قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا من أمام وجهي، البهجة في يمينك إلى الإنقضاء. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم، أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني
واجعل نارا على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمة وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال. إذ نمت مضطربا أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحن نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسار بعدلك. اللهم ارتفعوا على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. يا الله إلهي، إليك أبكر عطشات، إليك نفسي يشتاق، إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ترأيت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك. تعبت في تنهدي، أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني جميع فاعلي الإثم، لأن الرب سمع صوت بكائي. الرب لصلاتي قبيل. التحقت نفسي وراءك، ويمينك عضضتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم.
أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليغزى وليغجل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا الذين يقولون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محب خلاصك، فليتعظم الرام. أما أنا فمسكين وفقير خاق، وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشان لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس، ويسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صيونا. أيها الرب إله القوات استمع صلاتي، أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق، ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عليه. هللويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء،
يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط منكبي يظللا وتحت جناحيه تعتصم عدله يحيط بك كالسلاح فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسار قلوب وعن يمينك ربوات وأما أنت فلا يقتربون إليك بل بعينيك تتأمل ومجزاة الخطاة تبصر لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربة من مسكنك لأنه يوصي ملائكة بك ليحفظوك في سائر طرقك وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلك تقطع الأفعى وملك الحيات وتسحق الأسد والتنين لأنه علي اتكل فأنجيه أستره لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي محبوب هو اسمك يا رب فهو طول النهار تلاوتي علمتني وصاياك أفضل من أعدائي لأنها ثابتة لي إلى الأبد أكثر من الذين يعلمونني فهمت لأن شهاداتك يا درسي أكثر من الشيوخ فهمت لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحل لأنك وضعت لي ناموسا أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي من وصاياك تفطنت فلهذا أبغضت كل طرق الظلم لأنك وضعت لي ناموسا
الأبرار. مصباح لرجل كلامك ونور لسبلي، حلفت فأقمت على حفظ عدلك، تذللت جدا إلى الغاية. يا رب أحيني كقولك، تعهدات فمي باركها يا رب، وأحكامك علمني، نفسي في يديك كل حين، وأنا موساك لم أنسى. أخفى الخطاط لي فخان، ولم أضل عن وصاياك. برزت شهادتك إلى الأبد، لأنها بهجة قلبي. عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد، من أجل مكافأتي. لمتجاوز الناموس أبغضت، ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري، وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار، فأفحصوا عن وصايا إلهي. عضدني حسب قولك فأحيا، ولا تخيبوا رجائي. أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم. عصاة حسبت سائر خطاط الأرض، فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمر خوفك في لحمي، لأني من أحكامك جزعت. قد أجريت حكما وعدلا، فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني. كل عبدك كفيلا في الخير، وقولي عدلك. اصنع مع عبدك حسب رحمتك وحقوقك علمني. عبدك أنا، فهمني فأعرف شهادتك. إنه وقت يعمل فيه للرام، لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك، أفضل من الذهب والجوهر. ولأجل هذا بإزائي كل وصاياك. تقومت وكل طريق الظلم أبغضت. المجد لك يا محب البشر. انظر إلى مذلتي وانقذني، فإني لم أنسى ناموسك. احكم لي في دعواي، ونجني من أجل أحكامك. أحيني، بعيد هو الخلاص عن الخطاة،
لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحييني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهاداتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب، فإني أحببت وصاياك. برحمتك يا رب أحيني، بدء كلامك حق، وإلى الأبد كل أحكام عدلا. الرؤساء اضطهدوني بلا سبب، من أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك، كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسك فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك. فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك، وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب، ووصاياك أحببتها. حفظت نفسي شهادتك وأحببتها جدا. حفظت وصاياك وشهادتك وكل طرقي أمامك يا رب. فليدنو توسلي قدامك يا رب كقولك، فهمني فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب. ككلمتك أحييني، تفيض شفتاي الصبح إذا ما علمتني حقوقك. لساني ينطق بأقوالك، لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يدك لتخلصني، لأني اشتهيت وصاياك. اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموسك هو تلاوتي. تحيا نفسي وتسبحك، وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال، فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك، ومثل كثرة رأفتك تمحو اسمي. تغسلني كثيرا من اسمي، ومن خطيئتي تطهرني، لأني عارف باسمي وخطيئتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت، والشر قدامك صنعت. لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت،
لأني ها أنا بالإسم حبل بي وبالخطايا وبالخطايا ولدتني أمي لأنك هكذا قد أحببت الحق إذا أوضحت لي غوامض حكمتك ومستراتها تنضح علي بزوفاك فأطهر تغسلني فأبيض أكثر من الثلج تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عظامي المنصحكة اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل أسامي قلبا نقيا اخلق فيا يا الله وروحا مستقيما جدده في أحشائي لا تطرحني من قدام وجهك وروحك القدوس لا تنزعه مني امنحني بهجة خلاصك وروح مدبر عضدني فأعلم الأسماء طرقا والمنافقون إليك يرجعون نجني من الدماء يا الله إلى خلاصي فيبتهج لساني بعدلك يا رب افتح شفتي لينطق فمي بتسبيحك لأنك لو أصرت الذبيحة لكنت الآن أعطي ولكنك لا تصر بالمحرقات فالذبيحة لله أوح منصحك القلب المنكسر والمتواضع لا يرزله الله أنعم يا رب بمسرتك على صهيون ولتبنى أسوار أورشليم حينئذ تصر بذبائح العدل قربانا ومحرقات حينئذ يقربون على مذابحك التقديم هللويا بشويس نانان بشويس نانان هللويا خنفران مبيوت مبشيري نم ببنف ما اسقواب صلاة تسبيحات باكر من النهار المبارك أقدمها للمسيح ملكي وإلهي وأرجو أن يغفر لي خطاياي الكثيرة من مزاميري أبينا داود النبي والملك بركاته على جميعنا طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في ناموس الرب إرادته وفي ناموسه يلهج نهارا وليلا فيكون كشجرة مغروسة على مجار المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتثر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون
ليسوا كذلك، لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض. فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع الصديقين، لأن الرب يعرف طريق الخطاة أما طريق المنافقين فتوبان. آللويا. إذا دعوت استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني، ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر، حتى متى تصقلوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا أن الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه، اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم، اندموا عليه في مضاجعكم، اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. يرون يقولون من يرينا الخيرات؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب، أعطيت سرورا لقلبي أو فراغ من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلام اضطجعوا أيضا وأناموا، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. آه.